عشان كده يعني إذا مات عالم من علماء الحديث لا يكاد يخلفه أحد إلا بعد سنوات طويلة. محنتنا بفقد عالم الحديث محنة جسيمة. يعني شوف الشيخ الألباني رحمة الله عليه، وهذا يعني الإمام الكبير الذي أفشى علم الحديث والسنة في الدنيا، فعل لوحده ما لم تفعله كتيبة من العلماء. ما من واحد الآن في جنبات العالم بعد أو قرب، كبر أو صغر، إلا وللشيخ الألباني فضل عليه في هذا، وهو صاحب مدرسة جمع فيها بين القديم والحديث، وهو الذي أفشى نقد الحديث في الأمة. صح، كان في علماء قبله يعني يشار إليهم بالبنان، لكن لم يأخذوا شهرته. كان منهم الشيخ أحمد شاكر رحمة الله عليه، آخر أعيان المحدثين في مصر، شيخ أبو الأشبال أحمد محمد شاكر رحمة الله عليه، والشيخ عبد الرحمن بن يحيى المعلمي اليماني. الاثنين دول أنا لا أعدل بهما أحدا قبل الشيخ الألباني. الشيخ أحمد شاكر توفي سنة 1958، والشيخ عبد الرحمن بن يحيى توفي سنة 1380 هجرية. دول أشهر ثلاثة، لكن الشيخ الألباني حاز قصب السبق عنهم جميعا. طال عمره وحصل في نهضة حديثية في يعني أواخر عمره رحمة الله عليه. النهاردة مين يجلس مكان الشيخ الألباني؟ لسه على بال ما واحد يقعد مكان الشيخ الألباني في حشمته وفي علمه عايزين كمان شوية سنوات قدام، بخلاف غيره من العلوم. يموت الفقيه تلاقي غيره، يموت المفسر تلاقي غيره، يموت اللغة وتلاقي غيره، يموت إمام في العقيدة تلاقي غيره، يموت إمام في الحديث استنى 10-15 سنة على ما تلاقي واحد يقعد مكانه.